رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. ثم أغرقنا الآخرين. ثم أغرقنا الآخرين. ثم أغرقنا الآخرين. أغرقنا غين पर कलकला होगा, किस तरह पढ़ेंगे? फिर से ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم. وإن من شيعته لإبراهيم. إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. أئفكا آلهة دون الله تريدون. أئفكا آلهة دون الله تريدون. فما ظنكم برب العالمين. فما ظنكم برب العالمين. فنظر نظرة في النجوم. فنظر نظرة في النجوم. فقال إني سقيم. فقال إني سقيم. فقال إني سقيم. فقال إني
قال أتعبدون ما تنحتون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين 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 فبشرناه بغلام حليم فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر قال يا أبت افعل ما تؤمر تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم وناديناه
الرؤيا قد صدقت الرؤيا قد صدقت الرؤيا قد صدقت الرؤيا मोटे हरूफ को मोटा करें और जिनको मोटा नहीं करना उनको नहीं करें। फिर से पढ़ें। قد صدقت الرؤيا صدقت الرؤيا صدقت الرؤيا दाल को नहीं मोटा करें। फिर से पढ़ें। قد قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وفديناه بذبح عظيم بذبح عظيم بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين ونصرناهم فكانوا هم الغالبين هم الغالبين هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وهديناهما الصراط المستقيم
وتركنا عليهما في الآخرين وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين إنهما من عبادنا المؤمنين سورة صافات شروع سے کھولیں. حروف تفخیم موٹے حروف، حروف مستعلیہ کون کون سے؟ پھر سے ٹھیک ہے. اچھا، ان حروف کے بعد الف آتا ہے. اسی صورت میں سے کوئی ایگزامپل دیں. صافات فار ایگزامپل. ٹھیک ہے، صا کھڑی زبر آ رہی ہے نا، والصافاتی. تو اس الف کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ کبھی غور کیا؟ موٹا کرتے ہیں. جب بھی حروف مستعلیہ جن کو موٹا کیا جاتا ہے، ان 7 حرفوں میں سے کوئی بھی حرف اور اس کے بعد الف ہو تو اس الف کو کیسے پڑھتے ہیں؟ موٹا. کوئی ایگزامپل دیں. وحفظا. ٹھیک ہے. شیطا، شیطان میں شیطان تو نہیں پڑھتے نا، شیطان یوں پڑھتے ہیں نا. وعظاما. خالدین. قالو، قالو تو نہیں پڑھتے نا. اگر پڑھتے ہیں تو صحیح پڑھتے ہیں؟ نہیں. قالو. غاوین. طاغین. ضالین. صرا. قائلون. متقابلین. ظالمون. عظاما. قاصرات. ٹھیک ہے. خلقنا صحیح ایگزامپل ہے. الف سے پہلے کیا حرف ہے؟ نون آ رہا ہے، لیکن ہم نے الف سے پہلے ان 7 حروف میں سے کوئی حرف دیکھنا ہے. طائرکم. گڈ. بیضاء. ٹھیک ہے. یطاف. صالحین. جب آپ لوگ نیکسٹ ٹائم سبق سن رہے ہوں گے، پڑھ رہے ہوں گے، تو آپ نے یہ مارک کرنا ہے. جب بھی خست ضغط قید میں سے کوئی بھی حرف آئے اور اس کے بعد الف آ رہا تو اس الف کو ذرا مارک کریں. چلیں. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.